السلام عليكم. اذا الطلبه اليوم غادي نحاول ندير لكم واحد التذكير قبل ما نهضروا على لينيرجي بوتونسييل تما كنا توقفنا. اذا كما قلت لكم في لينيرجي بوتونسييل غادي نحتاجوا الديفيرونسيال ياك، وغادي نحتاجوا الفيكتور غراديون. اذا غادي نحاولوا ندير واحد التذكير غير بسيط. بطبيعه الحال ديجا كنت درت في اليوتيوب واحد الفيديو كيهضر على الديفيرونسيال، واحد الفيديو على الفيكتور غراديون. اذا فقط غادي ندير واحد التذكير بسيط باش هادشي يساعدنا في لينيرجي بوتونسييل. اذا اول حاجه نتعرفوا ناخذوا مثال. عندنا مثلا تخيلوا معايا مزيان ان شون، اسمعني مزيان اش غادي نكتب ان شون دو سكالير. شون دو سكالير كاين شون فيكتور كاين شون دو سكالير. شنو هو الشون دو سكالير؟ عندك اون فونكسيون، عندك واحد داله فونكسيون. هاد الفونكسيون مثلا هاد لا فونكسيون اف، هاد لا فونكسيون ديبون ب 3 فاريابل مثلا باكس وباي وزد. يعني شنو المعنى ديال هاد الكتاب؟ يعني عندك واحد الفونكسيون كتشونجا من بوان لبوان. تخيل عندنا واحد ليسباس، مثلا عندنا واحد الروبير، مثلا هذا هو الروبير ديالي، عندي واحد البوان ام هنايا ياك. هاد البوان ام لي كوردوني ديالها هما اكس و ايكغيك و زد. غادي ناخد واحد البوان واحد اخرى ام بريم لي كوردوني ديالها هما اكس بريم ايكغيك بريم زد بريم. الوغ مثلا هاد لا فونكسيون ديالي، هاد لا فونكسيون تقدر تكون لا بريسيون، تقدر تكون لا تمبيراتور، تقدر تكون شي حاجه، المهم اون فونكسيون. هاد الفونكسيون مالا ديبون دو 3 فاريابل اكس و ايكغيك و زد. يعني هاد لا فونكسيون ديالي نحدي كنشونجي لو بوين، مثلا كنت في البوين ام ومشيت للبوين ام بريم ولا مشيت للبوين ام دو بريم الى اخره. الوغ لا فونكسيون اف كتشونجا. مثلا لا فونكسيون اف هنايا مثلا غادي نقولوا هي هذه اف، نسميوها اف 1. ملي غادي تمشي للبوان ان بريم غادي تبدل اف، غتولي مثلا اف 2. نمشيو لهنايا تولي مثلا اف 3. بطبيعه الحال اف 1 و اف 2 اف 3 عندهم دي فالور اللي هما مختلفين، ماشي نفس النتيجه. اذا اللي بغينا نعرفوا هاد لا فونكسيون هادي اف كتسمى ان شون سكالير. شنو هي ان شون سكالير؟ هي واحد لا فونكسيون ياك اللي كتشونجا في ليسباس، كتشونجا من بوين لبوين صافي. دونك الا كانت عندك اي فونكسيون اللي كتغير من نقطه الى اخرى، دونك محدي كنبدل النقط محد لا فونكسيون كتشونجا، الوغ كتسمى ان شون سكالير. مثال ما تعطيتك لا تمبيراتور، ممكن تكون درجه الحراره، ممكن تكون لا بريسيون، ممكن تكون اي فونكسيون كما بغات تكون صافي. مثلا تخيلوا معايا واحد لا فونكسيون ياك اللي كتعلق بثلاثه ديال لي فاريابل اللي هما اكس و ايكغيك و زد. مثلا نقولوا هاد لا فونكسيون هادي هي مثال مثلا اكس كاري ايكغيك ياك، مثلا بلس زد، ولا نديرو زد على بويسونس 3 اكس مثلا بلس ايكغيك زد. هذه هي لا فونكسيون ديالي. مالا هاد لا فونكسيون il dépend 3 ديال لي فاريابل، عندها علاقه باكس وعندها علاقه بايكغيك وعندها علاقه بزد. دابا غادي نديرو اول حاجه اللي كيتسموا لي ديريفي، يعني الشقاق. عندنا 3 ديال لي فاريابل اكس و ايكغيك و زد. اول ديريفي غادي نبداو به هو هذا دي رون دو اف sur d rond de x. ملي كنقولوا d rond de f sur d rond de x يعني هو الديريفي ديال f بارابور x. بمعنى في هذه الحاله هذه كنعتبر y و z دي كونستانت ثوابت. نقدروا نكتبوا بهذه الطريقه d rond de f sur d rond x كدير يعني هذا القوس كدير y z، يعني y كونستانت و z كونستانت، يعني كتعتبر هاد y ثابته وزد ثابته. يلا ندير نحسبوا هذا الاشتقاق. المثال ديالنا دابا المتغير هو اكس، وخصك تاخذ بعين الاعتبار بان ايكغيك كونستانت وحتى زد كونستانت. ها هو ايكغيك ثابته. اذا شنو هو الاشتقاق ديال ايكغيك اكس كاري؟ بما ان عندك عمليه الضرب وايكغيك ثابته فكيبقى ها ايكغيك كيبقى. شنو هو الاشتقاق ديال اكس كاري؟ هو جوج اكس، دونك جوج اكس، دونك جوج ايكغيك اكس بلس زد أس 3. زد راه ثابته دونك كيبقى زد أس 3 غتبقى. الشقاق ديال إكس هو 1.
زائد طبيعة الحال إيكغيك ثابتة زد ثابتة، دونك إيكغيك زد ثابتة، الاشتقاق ديال ثابتة هو زيرو، دونك زائد زيرو بلا ما نكتبوه. إذا دي رون دو اف سور دي رون دو إكس شنو عطاتني؟ جوج إيكغيك إكس بلس زد على بويسونس 3. دابا إلا درنا دي رون دو اف سور دي رون إيكغيك، دي رون اف سور دي رون إيكغيك يعني الاشتقاق ديال اف بارابور ا إيكغيك. دونك في هذه الحالة هذه هي دي رون دو اف sur دي رون y. شكون هما لي كونستونط؟ بما ان الفاريابل هو y، اذا لي كونستونط كنعتبروا بلي x كونستونط وحتى z كونستونط. يلا درنا الاشتقاق. دابا عندنا x كونستونط، دونك x او كاري غتبقى لان عندك الضرب، عندك y هو المتغير، دونك الاشتقاق ديال y هو واحد، الاشتقاق ديال y هو واحد و x كاري كتبقى، دونك النتيجه التاليه هي x كاري. زد أس 3 إكس، زد ثابتة، دونك زد أس 3 غادي تبقى، والاشتقاق عفوا عندنا إكس والزد ثوابت، إكس ثابتة زد ثابتة، دونك هادي ثابتة، الاشتقاق ديال ثابتة دونك زيرو، هادي بلا ما نكتبوها، زائد إيكغيك زد. إذا الفاريابل هو إيكغيك، إيكغيك هو الفاريابل والزد كي داير ثابتة، دونك الاشتقاق إيكغيك بما أنه هو الفاريابل واحد والزد كتبقى واحد في الزد هي زد، دونك إكس كاري بلس زد. ناخذ المثال الثالث، دي رون اف سور دي رون زد، دونك شنو كتساوي هادي؟ دي رون اف سور دي رون زد يعني سافو دير هي دي رون اف سور دي رون اش زد. شكون هما لي كونستونط دابا؟ عندك اكس وعندك ايكغيك، سو سون دي كونستونط، اذا اكس ثابته و ايكغيك ثابته، زد هو المتغير، اذا اكس ثابته و ايكغيك ثابته، بمعنى اكس كاري ايكغيك ثابته، بما ان ثابته هذه الاشتقاق ديالها زيرو بلا ما نكتبوها. نمشيو لهنا زد أس 3 إكس، إكس ثابتة غادي تبقى لأن عندك الضرب، ملي كتكون الضرب ثابتة كتبقى. زد أس 3، زد هو المتغير، دونك الاشتقاق ديال زد أس 3 هي 3 زد كاري كتعرفوها، دونك 3 زد كاري و إكس غادي تبقى، زائد إيكغيك زد. عندنا إيكغيك ثابتة بما أن الضرب غادي تبقى، ها هي زائد إيكغيك زد هو المتغير، الاشتقاق ديال زد هي واحد، دونك النتيجة التالية هي هذه 3 زد كاري إكس زائد إيكغيك. إذا هاد دي رون اف سور دي رون اكس و دي رون اف سور دي رون إيكغيك و دي رون اف سور دي رون زد هادو كيتسماو بثلاثة بهم، كيتسماو لي ديريفي بارسيال، لي ديريفي اياش؟ بارسيال. إذا شنو هما لي ديريفي بارسيال؟ هما دي رون اف سور دي رون اكس، دي رون اف سور دي رون إيكغيك، دي رون اف سور دي رون زد. علاش انا درت هنا ثلاثه؟ لان هاد لا فونكسيون اللي خديت انا عندها ثلاثه ديال لي فاريابل اللي هما اكس و ايكغيك و زد. الا كانوا عندك دو فاريابل غادي يكونوا عندك جوج ديال لي ديريفي بارسيل. شحال ما كانوا عندك ديال لي فاريابل؟ كانوا مثلا عندك 4 ديال لي فاريابل، دونك لي ديريفي بارسيل غادي يكونوا 4. دونك هادو هما لي ديريفي بارسيل. حاجه وملاحظه يعني فقط، شي مره كنستخدموا الرمز ديرون، شي مره كتلقى بلاصه هاد ديرون كتلقى حرف دي، دي دو اف سور شي حاجه، سور دي د اكس ولا سور دي د ايكغيك. في الحال هذه فوقاش مثلا تخيل عندك واحد لا فونكسيون، ولكن هاد لا فونكسيون ال ديبون فاريابل واحد، مثلا اف دو اكس اي مثال كتساوي اكس او كاري. هاد لا فونكسيون هاد لا فونكسيون ديالي il dépend d'une seule variable، عندها علاقه بفاريابل واحد اللي هو اكس، ما عندكش ثلاثه ديال لي فاريابل، غير فاريابل واحد، عندك هنا اكس و ايكغيك زد ثلاثه، هنا كاين غير فاريابل واحد. الوغ في هاد الحاله هذا عوض ما تكتب دي رون دو اف سور دي رون دو اكس، بما ان كاين غير فاريابل واحد يعني اف تتعلق بفاريابل واحد، دونك ما كنديرش هاد الكتابه، شنو كندير؟ دي دو اف سور دي دو اكس، دي دو يعني الاشتقاق ديال اف بارابور ا اكس، دي دو اف سور دي دو اكس عوض ما نكتب دي رون دو اف سور دي رون دو اكس. علاش؟ باسكو لا فونكسيون اف ديبون دون سول فاريابل. الوغ ملي كتكون عندك فونكسيون عندها علاقه بون سول فاريابل ما كنكتبوش دي رون دو اف سور دي رون داك الفاريابل مثلا اكس ولا ايكغيك، كنكتبو دي دو اف سور دي دو اكس. السلام عليكم. اذا الطلبه اليوم غادي نحاول ندير لكم واحد التذكير قبل ما نهضروا على لينيرجي بوتونسييل تما كنا توقفنا. اذا كما قلت لكم في لينيرجي بوتونسييل غادي نحتاجوا ديفيرونسيال ياك، وغادي نحتاجوا الفيكتور غراديون. اذا غادي نحاولوا ندير واحد التذكير غير بسيط. بطبيعه الحال ديجا كنت درت في اليوتيوب واحد الفيديو كيهضر على الديفيرونسيال، واحد الفيديو على الفيكتور غراديون. اذا فقط غادي ندير واحد التذكير بسيط باش هادشي يساعدنا في لينيرجي بوتونسييل.
اذا اول حاجه نتعرفوا ناخذوا مثال. عندنا مثلا تخيلوا معايا مزيان ان شون، اسمعني مزيان اش غادي نكتب، ان شون دو سكالير. شون دو سكالير كاين شون فيكتور كاين شون دو سكالير. شنو هو الشون دو سكالير؟ عندك اون فونكسيون، عندك واحد الداله فونكسيون. هاد الفونكسيون مثلا هاد لا فونكسيون اف، هاد لا فونكسيون ديبون ب 3 فاريابل، مثلا ب اكس وب ايغريك و زد. يعني شنو المعنى ديال هاد الكتاب؟ يعني عندك واحد الفونكسيون كتشونجا من بوان لبوان. تخيل عندنا واحد ليسباس، مثلا عندنا واحد الروبير، مثلا هذا هو الروبير ديالي، عندي واحد البوان ام هنايا ياك. هاد البوان ام لي كوردوني ديالها هما اكس و ايغريك و زد. غادي ناخد واحد البوان واحد اخرى ام بريم، لي كوردوني ديالها هما اكس بريم ايغريك بريم زد بريم. الوغ مثلا هاد لا فونكسيون ديالي، هاد لا فونكسيون تقدر تكون لا بريسيون، تقدر تكون لا تمبيراتور، تقدر تكون شي حاجه، المهم اون فونكسيون. هاد الفونكسيون مالا ديبون دو 3 فاريابل اكس و ايغريك و زد. يعني هاد لا فونكسيون ديالي محدي كنشونجي لو بوان، مثلا كنت في البوان ام ومشيت للبوان ام بريم ولا مشيت للبوان ام دو بريم الى اخره. الوغ لا فونكسيون اف كتشونجا، مثلا لا فونكسيون اف هنايا مثلا غادي نقولوا هي هذه اف، نسميوها اف 1. مني غادي تمشي للبوان ان بريم غادي تبدل اف، غتولي مثلا اف 2. نمشيو لهنايا تولي مثلا اف 3. بطبيعه الحال اف 1 و اف 2 اف 3 عندهم دي فالور اللي هما مختلفين، ماشي نفس النتيجه. اذا اللي بغينا نعرفوا هاد لا فونكسيون هادي اف كتسمى ان شون سكالير. شنو هي ان شون سكالير؟ هي واحد لا فونكسيون ياك اللي كتشونجا في ليسباس، كتشونجا من بوان لبوان. صافي. دونك الا كانت عندك اي فونكسيون اللي كتغير من نقطه الى اخرى، دونك محدي كنبدل النقط محد لا فونكسيون كتشونجا، الو كتسمى ان شون سكالير. مثال ما تعطيتك لا تمبيراتور، ممكن تكون درجه الحراره، ممكن تكون لا بريسيون، ممكن تكون اي فونكسيون كما بغات تكون. صافي.